مصممة بطريقة مميزة ورائعة، كبيرة وواسعة الحجم، بفتح أبوابها الاثنين وبنظرة واحدة فقط سترى كل ما بداخلها. مصنوعة بطريقة مميزة حيث التعامل معها يكون بمنتهى السهولة. تحتوي على مكان مخصص للفواكه والخضروات يبقيه طازجا كل الوقت. بلمسة واحدة تستطيع تغيير درجة البرودة بالطريقة التي تريدها وتحتاجها. تمتاز بكل هذه المواصفات وتصرف أقل طاقة كهربائية. فقط ثلاجة هيتاشي تستطيع أن تكون رائعة لهذه الدرجة. ثلاجة هيتاشي